صنع بطارية من الليمون بواسطة برانش إديوكيشن. عندما تمنحك الحياة الليمون، اصنع بطارية ليمون. أنت فقط تحتاج إلى بضعة بنسات نحاسية وبعض الأسلاك والمسامير المغلفة أي المجلفنة وليمونة. هذا الليمون يعطيك الحياة والعلم. هذه الحلقة عبارة عن نشاط عملي سنصنع خلالها بطارية من ليمون لتشغيل مصباح من الليد، بينما تخوض الحلقة التالية في التفاصيل لاستكشاف الفيزياء ودعم النظرية العلمية لطريقة عمل هذه التجربة. ستساعد هذه الحلقات في توفير فهم متعمق للكهرباء. دعونا ننتقل من الرسوم المتحركة ونبدأ في صناعة البطارية. في هذا النشاط سنحتاج إلى بعض الأدوات والمواد. سيتم شرح الإجراءات خطوة بخطوة في الوصف. إذا كان عمرك أقل من 12 عاماً، عليك أن تستعين بشخص بالغ قبل البدء في هذه التجربة. إليك أيضاً بعض النصائح لضمان الأمان. لا تأكل أو تشرب أي من الليمون أو الأشياء التي تستخدمها، لأن المعدن الموجود في المسامير يتسرب إلى الليمون، وأكل هذا الشيء مضر بصحتك، لذلك لا تفعل. كن حذراً باستخدام المسامير والأسلاك وقواطع الأسلاك، لا تؤذي نفسك. دعونا الآن نصنع بطارية الليمون هذه ونبدأ في توليد الكهرباء. أولاً، أحضر ليمونة واضغط عليها ولفها على المنضدة لتفتيت بعض التراكيب الداخلية في الليمونة لإنتاج عصير الليمون المركز. ثانياً، ادفع 4 مسامير في جانب واحد من الليمون. يجب أن تكون المسامير قريبة قدر الإمكان وأن تلامس بعضها البعض. ثالثاً، قم بقطع سلك بطول جيد واستخدمه لعمل ثقوب صغيرة على الجانب الآخر من الليمون بعيداً عن المسامير. الآن ادفع بنساً واحداً في الليمون حيث صنعت صف الثقوب، ثم اضغط ثانية، ثم ضع بنساً ثالثاً في الليمونة. رابعاً، خذ السلك النحاسي ولفه بشكل غير محكم حول إصبعك عدة مرات، ثم قم بتسطيح الملف واضغط عليه في الليمون بين 2 من البنسات للتأكد من وجود مساحة كافية من السطح النحاسي. قم بدفع بنسات إضافية. هذا علم ولكنه ليس دقيقاً، لكن استمتع به. قد ترغب في إضافة ملف ثان أقصر من الأسلاك في الليمونة وإيصاله بالأول كما فعلت هنا. الهدف هو الحصول على مساحة كبيرة من النحاس في الليمون مع اتصال جيد من البنسات إلى السلك. تأكد أيضاً من أن العملات المعدنية النحاسية لا تلمس أي من المسامير الموجودة داخل الليمون. إذا حدث ذلك فلن تعمل البطارية. وهذا كل شيء، لقد صنعت بطارية من الليمون. الآن دعنا نحاول إضاءة هذا المصباح. إنه لا يعمل، وذلك لأن إحدى بطاريات الليمون هذه لا توفر جهداً كافياً لإضاءة مصباح، وبالتالي علينا استخدام 3 من هذه البطاريات في سلسلة لصنع بطارية ليمون فائقة. خامساً، لنصنع بطاريتي ليمون أخريين متطابقتين مع الأولى من أجل الجمع بين الطاقة من 3 بطاريات وصنع بطارية ليمون فائقة. سنقوم بربطهم بالتوالي. للقيام بذلك سنستخدم شريطاً وعلامة لتسمية الليمون رقم 1 و2 و3. الآن خذ السلك النحاسي من الليمونة رقم 1 واستخدم الأداة للفه بإحكام حول المسامير على الليمونة رقم 2، ثم افعل الشيء نفسه مع الأسلاك النحاسية من الليمونة رقم 2 عن طريق لفها حول المسامير بالليمونة رقم 3. بعد ذلك اقطع طولاً إضافياً من الأسلاك النحاسية ولفها حول المسامير على الرقم 1، ثم الصق وسمي هذا السلك بأنه سالب، ثم قم بلصق السلك النحاسي وصنفه من رقم 3 على أنه موجب لإضاءة المصباح. خذ السلك السلبي واشبكه بالساق الأقصر في المصباح، وخذ السلك الموجب واشبكه إلى الساق الأطول. إنها تعمل! لقد قمت للتو بتوليد الكهرباء باستخدام بعض الليمون
والمسامير والأسلاك وبنسات النحاس. ثم استخدمت تلك الكهرباء لتشغيل مصباح وإنتاج الضوء. عمل جيد. تم إنجاز بطارية الليمون الفائقة. إليك بعض الأسئلة التي يجب أن تفكر فيها. فكر فيها، وسنشرح الإجابات والمزيد في الحلقة التالية. إذا واجهتك بعض المشكلات مع بطارية الليمون، اقرأ الوصف لاستكشاف الأخطاء وإصلاحها، ربما يكون الجواب هناك. شكراً على المشاهدة. لا تنسى الإعجاب والاشتراك بالقناة والمشاركة مع الآخرين. إذا كان لديك أي أسئلة أو أفكار فقم بنشرها في التعليقات أدناه. تتفرع هذه الحلقة إلى استكشاف بطاريات الليمون والجهد والتيار وبطاريات أيونات الليثيوم وفهم الكهرباء. تذكر أيضاً أن تفكر في البساطة المفاهيمية والتعقيد الهيكلي في جميع أنحاء العالم من حولك. تنفيذ برانش إديوكيشن.